السلام عليكم. بعد الفضيحة اللي فاتت اللي صورناها نتاع العقار المهجور في قلب مدينة الغزوات، اليوم جينا لكم فضيحة جديدة من مدينة الغزوات، toujours مدينة سياحية 100%. شوف هذا شاطئ مدينة الغزوات Les Deux Frères. هذا الشاطئ يقع في قلب الغزوات، من أجمل شواطئ المدينة. شوف الله يبارك المنظر كيفاش داير، شوف شاطئ روعة. يعني بدون تعليق، شوف بعينيك وحكم. شوف الماء تاعو كيفاه داير، الرمال تاعو الله يبارك ذهبية. شوف بعينيك. Oh my God! Wow! Mais le problème مراهوش في الشاطئ، le problème راهو هنا. هذا واد، هذا الواد كما راكم تشوفوا بعينيكم خاوتي، هذا الواد جاي من المدينة هاي اللي كي en face، en face. هذا واد فيه الصرف الصحي تاع الشركة تاع الحديد، والصرف الصحي نتاع ال port، والصرف الصحي نتاع السكنة اللي راكم تشوفوا فيها اللي هي en face ليكم. هذا واد هذا يقع في الشاطئ الغزوات. شوف يصب على شاطئ الغزوات، هذا الشاطئ الروعة يصب فيه هذا الواد. كما احنا نقولوا ناس بكري قالت البحر من امامكم والعدو من ورائكم، وانا نقول لكم البحر من امامكم والواد من ورائكم. شوف بعينيك، هذه الطريق نتاع الشاطئ. شوف هذا الواد يصب في الشاطئ، يعني هذه ماشي فوتوشوب، هذا فوتو طز. شوفوا بعينيكم، هذه شوف هذيك اناكوندا تعيش هنايا ماشي انسان. شوف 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 الفضيحة، شوف شوف الفضيحة، شوف بعينيك. وين راكم يا المسؤولين؟ يا هل ترى واحد من المسؤول يجاوبني؟ ترضى انت العائلة نتاعك تجي تصطاف هنا في الواد؟ ترضى ولادك يعوموا هنا في الواد؟ هذه الطريق ما كانش حتى شبر، هذه الطريق نتاع الواد ما فيهاش حتى شبر. شوف بعينيك، هذا ال tuyau يرمي الزبل حاشاكم، يرمي هنايا في هاد المجارية حاشاكم. المجارية هذيك تدي للواد والواد يدي للشاطئ. شوف الدخلة نتاع الشاطئ، الشاطئ كي داير سامحين فيه هاجرينه كاع. شوف شوف شوف، اي تقول غادي نموطو فيلم هندي هنايا، ماشي دخلة تاع الشاطئ. شوف هذيك، والفضيحة الكبيرة هاي لك هنا، هنايا يليق تلعب les pompes باش تقدر تفوت منه. تلعب les pompes هنايا parce que هنايا غادي تحني باش تفوت. والداخل شوف ça dépend، تلاقى بك اناكوندا، تلاقى بك حنش، تلاقى بك غوريلا، ça dépend شي تلاقى بك. شوف شوف بعينك، شوف بعينك، شوف يا المسؤول، شوف يا المسؤولين، شوف شوفوا الفضايح نتاعكم. شوف تعرفوا غير تسرقوا تسرقوا تسرقوا، بصح الخدمة طز ما كان والو. شوف هنايا، هنا le pont، هنا la base نتاع الواد. هنا قالك جاو يخدموه بصح حبسوا، خدموا شهر ومن بعد حبسوا، قلعوا ال grillage، ما خلاو grillage، ما داروا grillage جديد، ما كملوا خدمتهم والو والو. يعني هنا المسؤول هذا، انا نتمنى هذا الفيديو هذا يلحق المسؤولين الكبار في الجزائر.